الحمد لله الحمد لله الذي نعمه لا تحصى وأمره لا يعصى ونوره لا يطفى ولطفه لا يطفى الذي خلق البحر لموسى وأحيا الميت لعيسى وجعل النار بردا وسلاما على خليله إبراهيم إمام الزهد والورع وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم إلى كافة الخلق بدين الحق والهدى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى المجتبى المنتقى المرتضى وعلى آله وأصحابه للصدق والصفاء وعلماء أمته أولي الألباب والنهى. أما بعد، فيا معشر المسلمين وإخوتنا الكرام، يعلموا أن عمركم قليل وسفركم طويل وزادكم قصير فتزودوا للآخرة واعلموا أن خير الزاد التقوى فاتقوا الله تبارك وتعالى حسب ما استطعتم فإن الله تبارك وتعالى يحب المتقين. ويا أيها المسلمون الكرام، عليكم أن تحبوا الله وتحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم بكل القلب، فإن محبة النبي صلى الله عليه وسلم هي أصل الإيمان وأساس الفوز والفلاح. عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رزقنا الله تعالى وإياكم حب حبيب هذا النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأكمل التسليم. ويا معشر المسلمين وإخوتنا الكرام، عليكم أن تطيعوا الله وتطيعوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن الكريم: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وعليكم أن تتأسوا بأسوة النبي صلى الله عليه وسلم، فإن أسوة النبي عليه الصلاة والسلام هي أسوة كاملة وقدوة فخمة قيمة حسنة، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه القديم وكتابه العظيم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وعن النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. وأيها المسلمون، عليكم أن تحافظوا الصلوات كلها، لا سيما صلاة العصر، فإن الله تبارك وتعالى قال في القرآن الكريم: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وعليكم أن تسبحوا الله تبارك وتعالى وتهللوه وتكبروه وتمجدوه. وعليكم أن تصلوا على النبي المختار صباحا ومساء. وعليكم أن تتمسكوا بالكتاب والسنة. وعليكم أن تتلوا القرآن الكريم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم
ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا على العالمين جميعا، وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين شفيعا. وصلى الله تعالى وبارك عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه، صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه أجمعين، لا سيما على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحديد سيدنا ومولانا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصدق والثبات الموافق الرائف بالوحي والكتاب مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين غيظ الكفار والمنافقين والمرتدين إمام الأعدلين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين إمام المتقين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب حلال المشكلات والنوائب دفاع المعضلات والمصائب أمير المؤمنين مولى المسلمين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين سيدنا أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء، وعلى أمي الشريفين المطهرين من الأجناس الحمزة والعباس، وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة وسائر الصحابة والتابعين رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين خلوا من قبل بالإيمان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم اجمع بين كلمتهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم أصلح أحوالهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم لعن الكفار والمشركين الذين يكذبون رسلك ويقتلون عبادك ويظلمون على عبادك ويهدمون مساجدك، اللهم شتت شملهم، اللهم خرب بلادهم، اللهم زلزل أقدامهم زلزالا شديدا، اللهم اجعل قلوبهم مقهورين